فما برشا برشا وصلوا حتى كيما نقولوا عايروني وقالوا لي يا قصيرة. توا كي يشوفوني كيما نقولوا يفرحوا، ما عادش كيما نقولوا النظرية الخايبة يشوفوها عليا أنا ك handicap وكإعاقة. عسلامة، مرحبا بكم. نورهان الحاج سالم، اختصاص دفع الجلة. بدأت مسيرتي الرياضية من 2015، شاركت في عدة بطولات وعدة تجارب مريت بهم اللي أنا صغيرة. بديت نترين وأنا عمري 12 عام. حسيت ال sport حاجة قاعدة تعيش معي، أنا بواحدة من الناس ما عادش نجم نبعد على ال sport، خاطر ال sport ولا يعاوني حتى بدنيا نفسانيا كل شيء. أنا ما كملتش قرايتي بسبب التنمر. ال sport بدل لي حتى نظريتي. قبل كنت نسمع تنمر نتقلق نتوتر نبكي، توا كمي حتى كي نسمع حد يتنمر عليا ولا يشوفني بنظرية أخرى وليت عادي نضحك له، خاطر عقليتي تبدلت من اللي دخلت لل sport. خاصة اكتشفت اللي ثم عدة أشخاص من قصر قامة، وليت معناتها الحمد لله مش كان أنا قصيرة، يعني فما عدة أبطال قصار كما روعة ليلي كما غيرهم وغيرهم. شاركت 2019 في بطولة العالم سويسرا في دفع الجلة ورمي القرص، خذيت ميدالية ذهبية، وعدة بطولات دبي مغرب تحصلنا عليهم على عدة ميداليات. آخر ميدالية خذيتها في الألعاب الأولمبية اليابان، أولمبيك اللي تعدت 2024 في فرنسا. تعدت أولمبيك ياسر حلوة، خبرة جديدة تعلمتها في الأولمبيك هذه. صحيح كما نقولوا ما حلفناش الحظ وكنا من المتوجين، إن شاء الله نخدموا عليها. تصير لنا ظروف هكايا باش نتعبوا باش نتيحوا في les performances وفي برشا حاجات. معايا entraîneur يعرف وقتاش يرجعني، نكون بساعات فاد stressée وما عينيش باش نترانا، هو اللي يصنع l'énergie فيا انا باش انا نولي نحب نزيد نترانا. انا من كيما نقولوا ماكش من الناس اللي نطلب منك باش تعاوني ولا باش تقدم لي اي حاجة، لا انا ماك الشخص كي تجي تقول لي يلا نور برافو يعطيك الصحة ان شاء الله الجاي خير، هيك حاجة بالنسبة لي انا حاجة تفرحني. برشا عباد عاونوني، برشا عباد حتى بكلمه حلوة عاونوني، حتى ب les messages عاونوني. فاميليا متاعي fédération برشا شجعتنا، قاعدة تحاول le maximum باش توفر لنا وباش تقدم لنا معناتها الظروف طيبة وكل شيء. ان شاء الله مع المستقبل ان شاء الله توفر لنا كل شيء، وان شاء الله كما نقولوا تتطور اكثر واكثر. ما ثمش حتى athlète تولد ناجح، اي واحد لازم باش كما نقولوا تجيها عثرات، واي واحد يبني من الضعف قوة. اي حاجة لازمك تحطها في مخك لازمك توصل لها، ما تنجمش تقول راني لا ما نجمش ولا لا مستحيل انا ما نجمش نوصل. شنو هو اللي يمنع باللي انت ما توصلش؟ ما ثم حد handicap يقول لك handicap في مخه.